سكري بوزك احسن ما امسح الارض فيك وليه؟ انزل يلا، ما تغلطش على الحاجة، يلا انزل. اسمعي وليه حجي، حجي بمسح الارض فيك ها. ولا ولا انزل، انت لو في الواقع، انت لو انت راجل تعالى في الواقع وانا انقحك. يلا بوسوا تاج راسكم انتوا اثنين، تعوا. بس تاج راس. لا عيب، ليش الغلط؟ طب ليش الغلط؟ ليش الغلط؟ عم تقلي بوسك؟ يا حاجة بتعملي ايه يا حاجة؟ بوس عم بوس. اسمعي انت حجي، انت بدي اهينك امسح الارض فيك، اخر مرة مسحت الارض فيك وليك. انزل يلا. اخرس اخرس يا صلاح، بوس ايدي اسرائيل. صلاح تعال. انزل يا كلب، انزل. اسرائيل مين؟ انا بدي اياكم تعترفوا يا عرب يا خونه انه اسرائيل تاج راسكم. العرب تاج راسك، يلا انزل يلا. خراي عليك وعليهم وعلى الامثال تبعاتكم، ولا تخليني وينك تجيب ام العيد. ايوه تقلي تاج راسك. اسمعوا ليه بمسح الارض بشواربك ولك. انزل يلا. خرسوا انزل لك. يلا. خرسي يلا عن شواربك. انزل يلا. يلعن شكلك، يلعن دقنك، يلعن هاللحيه، هالوجه هذا، انت ما تستحي على دمك من هيك؟ صلاح. ما تستحي على دمك. صلاح قريبا سوف نحتل مصر. لو جاتوا مصر. طب صلاح صلاح وام نهله قربوا شوي، عاوز اقول لكم كلمة حب واخلاص لكم، قربوا اثنين لعندي لو سمحتوا. يلا تعال. الا عن اخلاقكم على هيك منظر. تف عليها يا ابن المرة. ايوه ايوه يا صلاح، بتف عليك يا صلاح، بصراحة انت واحد ابن مرة من الاخر. انزل يا ابن انزل يا مهان. لا انزل، اسمع يا صلاح اوعى تغلط ها. انزل يا مهان يلا. خلاص هي الكيان هيك علمك؟ هيك علمك؟ تاج راسك وليك. تاج راسك يا مخرفي يلا عن ليه؟ اسمع اسمع يا صلاح، هاي تواصلت معي على الخاص قالت لي انا بحاجة لمصاري. بوس بوس يلا بوسوا تعوا يلا يلا صلاح تعال بوس تاج راسك. مصر حرقاكم. انت مروي.